سلام الاخوان، سلام الاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه. بالنسبة لهاد المانطا تاع الناظور راه تاع جوج بلايص، بالنسبة للعبار ديالها 42 على 22. بالنسبة للثمن تاع الجملة دايرة 180 درهم ثمن الجملة. اللي بغى الجملة تبقى ليه بهذا الثمن خصو يشري 10 البياسات، ابتداء من 10 البياسات. ثمن الجملة 180 درهم، ثمن التوصيل راه 50 درهم. فيما كنتي في المغرب تتشد سلعتك عاد خلص الدفع عند الاستلام. بالنسبة اللي بغات تقسيط بياسه ولا جوج راه 200 درهم باش تبقى ثمن التقسيط، وثمن التوصيل راه 50 درهم. حنا كاين في مراكش نديرو التوصيل في المغرب كله، حتى تشد سلعتك عاد خلص الدفع عند الاستلام. بالنسبة لرقم الواتساب 06 09 26 07 52. اللي بغى شي حاجة مرحبا، ما يصيفط لنا فلوس، ما يصيفط لنا تسبيق، ما حتى حاجة، يصيفط لنا المعلومات في الواتساب فين المدينة والعنوان بالضبط. 24 ساعة راه توصلك السلعة فين ما كنتي في المغرب. بالنسبة لرقم الواتساب 06 06 09 26 07 52. نصيفط سلعة يومية لطنجة، تطوان، ناظور، الحسيمة، العرايش، الشوان، وزان، المضيق، الفنيدق، مارتيل، فين ما كنتي في المغرب تشد سلعتك عاد خلص.